السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحة الأحوال؟ كل شي بخير ولله الحمد. كنتمنى أنكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير إن شاء الله. ايوا كي جاكم الكينتي ديال اليوم؟ كي جاكم الهضره اللي قلنا لكم والنصيحه اللي عطيناكم؟ قلنا لكم راه ديفيسيل هادي شيفري، دوماج. قلنا لكم كاين السويفي، فعلا صدق السويفي. جوج سويفيات 13 14 اي 5 6. مهم كنظن وصلنا لكم الميساج كوم يلفو. هذا هو المشكل. دونك نشوفو درنا واحد الفلطة، لان هنا راه كانت عندنا الكاطورز في لابواط نوار، رديناها كات. هي هادي لابواط نوار، هي رديناها كات، كانت كاطورز، ردينا داك رديناه زيرو. لا ديرنيير مينيت ديالنا 6 جات شي لاخر ما كتبش. هادشي اللي كاين. دونك غادي ندوزو اخواني الكينتي ديال غدا ان شاء الله. قبل ما ندوزو ليه كنشكر كاع الاخوات والاخوان اللي كيدعمونا ويشجعونا ويدعموا القناه، كنقول لهم شكرا بزاف. كنشكر الاخوان اللي داروا فينا الثقه وضافوا جدادين للقناه، كنقول لهم مرحبا بكم في القناه ديالكم، قناه الاصدقاء، قناه فتح حسان تيف. وهذا شرف لينا انكم التحقتوا بالقناه ديالنا. كنشكر الاخوان ديالي لي زابوني ديالنا، كنشكرهم بزاف على الثقه اللي دايرين فينا. وكنقول لكم الهضره اللي قلت لكم اليوم اونطرنو هي اللي صدقات. واخا درنا ديك البركه لحنا لويت اللور، لحنا الحرم كامل اللور. على بروشين ان شاء الله. وكنتمنى ان غدا يكون زوين، نتمنى ان الغد يكون افضل، وهذا ما سيكون ان شاء الله. دونك غادي ندوزو الكينتي ديالنا ديال غدا اللي غيكون في فانسن. توحشنا فانسن، شحال هذا ما كينتي دي 21 6 2020 à فانسن، ريونيون 1 كورس 4 اتلي كورد اغوش 2850 غراند بيست. كاين الروكيل ابارتير من نيميرو 9. النيميرو 9 هو الاول، غادي يبدا ايروندي 25. كاين 16 بارطون ديبار ان شاء الله، غيكون مع الجوج وربع بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الحبيب. دونك غادي نبداو ان شاء الله التحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 1 نيميرو 1 رقم 1. هذا هونغر عنده 8 ديال السنوات، ني با ريغوليي، يعني مرة مزيان مرة عيان. دار هاد الباركور هذا 6 ديال المرات، جاب منهم 3. عنده ان كرونو فالابل ان 13
سور سو باركور. هاد العود هذا الواحد الى بقى صاج وبقى في لي بون زالور ما هشر جيلاتو راه غيكون في لاريفي ان شاء الله. دونك غنحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. اللي كيعجبوه سواسه. هذه الاولى فيها النجوم الاولى. بون غادي ننتقلوا ان شاء الله للدوزيام كونكيرون اللي غادي يكون هو لو نيميرو 2 رقم 2. هذا مال عنده 6 ديال السنوات، ريغوليي مي نص نص. مي كيبقى ان سوبر شوفال، رغم انه ريغوليي نص نص كيبقى شوفال واعر. دار هاد الباركور 3 المرات جاب منه واحد، كيكون مزيان ديفيري دي كات تري بيان افيك غوب، يعني غوب كيتفاهم هو وياه مزيان وهو اللي راكب عليه. دونك جاي معول على شي حاجه غوب. بلا ما نناقشوه غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، لان هاد لو دو بارمي لي ميور شوفو اللي كاينين في لا بروميير ليني. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 3 نيميرو 3. هذا هونغر عنده 8 سنوات، حتى هو ني با ريغولي. دار هاد الكورسه، دار هاد المسافه في هاد التيران 8 المرات، يلاه جاب وحده. كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال غدا، مي ريست ديليكا. هاد العود هذا كيدير لي فوت بزاف، كيديسكاليفي بزاف، كيضرب مره ويديسكاليفي جوج ثلاثه، يضرب جوج مرات ويديسكاليفي جوج مرات، يضرب وحده ويديسكاليفي وحده. على اي مي الرافع كيسيرنيه مزيان. اون بروميي بوطو ومع الرافع الا بقى صاج هاد العود هذا راه غيدير اون بون سيربريز في لاريفي. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7 لو نيميرو 7. هذا هونغر دو 6 ريغولي مي تا هو نص نص. دار هاد الباركور مره واحده جابو، يعني ان سير ان سير سو باركور. غادي يجري ديفيري دي بوستيريور وكيكون بها مزيان. جا اون بروميير لين، مرة كيدير الفالطة ولكن اكسبتابل. بريباري لهاد الكورسة هادي، دونك بلاص بوسيبل. غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وكنتمناو انه يكون بارمي لي 5 ان شاء الله. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 8 لو نيميرو 8. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ريغولي دون لونسومبل، يعني ما بيش مزيان. دار هاد الباركور جوج المرات جاب منهم واحد، كيكون مخير ديفيري دي كات بحال غدا ان شاء الله. عنده ان كرونو يعني اكسبتابل انطري 7 سير لو تراسي. كيتفاهم مزيان مع الدريو حيت هو لونطرينور ديالو، هو اللي كيركب عليه. هو جا في لا ليميت ديال البريمير لين. الى بلاصه مزيان بارمي لي شوفو دو تيت، يعني في الديبار وهذا، وشد بليصه مزيانه وبقى غادي حتى يعني لا لين داريفي راه غادي يكون في غيكون في لاريفي.
دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وكنتمنى انه يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاصي ان شاء الله. غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 10. هذا الرقم 10 غادي يكون مروندي، عنده الروكيل ديال 25 متر، مال عنده 6 ديال السنوات، ريغولي مي نص تا هو. دار هذا الباركور 4 المرات، جاب منه 2، كيكون مزيان ديفيري دي 4 بحال غدي ان شاء الله. لو 5 2018 دار واحد الكرونو في هاد الباركور هذا، دار واحد الكرونو خطير في هاد التراسي هذا، دار ان طري بون كرونو واحد في لو 5 18. تصوروا معايا، دار 11-9. عرفتي راه لا عاود شعاود هاد الكرونو هذا باش يعاودو غدا، راه كنظن واقيلا ما غيشدو حتى واحد، راه ما يشدو لا بازير لا استحمص. ولكن المشكل انهم روندي 25 متر، مي او كيتفاهم مع فيركروز لونطرينور ديالو نيت وركب عليه. كنظن انه غادي يكون في لاريفي، والله اعلم، مي غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ديريكتومون لو بوب اللي خرج عنا هاد السيمانه هادي، بازير 16. العود معروف مزيان، جاي مدافيري، لان الكورسات اللي قبل منهم كان فيري، كان بور بريباراسيون. دابا جايبو ديفيري موجدو. بازير كيقولك ودي خايف من كلك شوفو اللي كاينين في بريمير لين، مي رغم ذلك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، ونتمناو انه يكون في لا كومبينيزون غانيونت، وإلا ساعدو الحظ علاش لا ما يغانيش، اون فوار. المهم حنا غنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا. كاينين دي زوطور شوفور غتلقاوهم ان شاء الله في لا سيليكسيون ولا في لا سيربريز. كنحاولوا ما امكن نختصروا باش ما نطولوش عليكم. بالنسبه لابواط نوار ما غاديش نعطيوها لكم حتى لغدا ان شاء الله، غادي نعطيوها لكم على ديرنيير مينوت الى طور ربي العمر. وغادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله ديال غدا. قبل ما ندوزو ليها، الله يجازيكم بخير اخواني اخواتي، شجعونا ودعمونا وعاونونا بلي لايك. الله يحفظكم. كما كنقول لكم دائما، هذا راه غير فضل منكم ماشي امر منا، وديروا لا ديفيزيون القناه ديالنا الاصدقاء ديالكم والاخوان ديالكم باش تعرفوا عليها. واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. دونك بالنسبه لا سيليكسيون غادا تكون كالاتي: الكينتي ديال لو 21/6/2020. لا سيليكسيون ديالنا غتكون هي لا سيليكسيون دو 8 شوفو pour le quintet du 21/6/2020 de la chaîne Fatiha Saint-Turf 100 16 2 3 8 10 7 1 و5. أعيد الأرقام الثمانية الخاصة بقناة فاتحة سانتيرف للكينتي ديال 21/6/2020 هي 16 2 3 8 10 7 1 5 16 2 3 8 10 7 1 et 5.
بالنسبة لي شوفو سيربريز عندنا 14 و 12. بالنسبة لي شوفو سيربريز عندنا 14 و 12. 14 و 12. هذاك 14 و 10 راه يقدروا يجيو بجوج، يقدر يجي واحد فيهم، يقدر ما يجي حتى واحد فيهم. 10 و 14 كما على 10 وعلى 14. دونك خوتي خواتاتي تبارك الله عليكم، والى اللقاء ان شاء الله في الفيديو القادم غدا قبل الكورسة. ودعواتكم كالعادة لأخوكم فتحي حسن، وليلة سعيدة، والسلام عليكم ورحمة الله.